السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم أحباب؟ إن شاء الله تكونوا بخير يا رب. بنصلي على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم مثل ما شايفين عملت قالب جاتو، هو تزيين بسيط يعني، والمقادير بسيطة كمان. هلا أول شي للكيك، أنا هون حضرت الكريمة. الكريمة هي ظروف بودرة ومعاهن كاسة حليب، كاسة واحدة حليب، خفقتهم مع بعض منيح حتى تصيروا هاي الكريمة. هلا رح احطها بالثلاجة أنا، كرمال تجمد أكتر. هلا عندي هاي بدي أخلط فيها هلا الخليط. هلا أول شي الخليط عندي هون بيضتين، بدي افضي فوقهم زرف فانيليا، زرف واحد فانيليا، عندي هون كاسة سكر، هي بنفس الكوب انتو بتعايروا للكل. هلا بدي اخفون منيح. عندي هون هلا الزيت، الزيت بدي نص كوب، هيك. هلا بدي انا انخل كوب طحين، كوب كامل طحين. مثل ما شايفين الطحين الا ما يطلع منه. بدي احط baking powder كمان زرف، بدي احط شوية ملح مثل هيك ذرة صغيرة، ونص معلقة صغيرة بيكربونات الصودا، مثل ما شايفين نص معلقة صغيرة. هلا بخلطهم كلياتهم مع بعض. وعندي هون نص كاسة مي مغلية، لازم مي حارة. راح اضيف كمان شوي، اخلط، يعني ما بنضيف ضيفة واحدة، شوي شوي. هلا برجع اضيف الباقي شوي هدول. هيك هذا هو قوامه تخين. هيك خلص. انا عندي هون هاي الصينية شكلها دائري، راح ادهن ارضيتها بطحينة، او اذا بتحبوا زيت وفوق طحين كمان بصير. عندي هاي الطحينة، دهنت هيك الارض وعلى الطوارئ، راح افضي فيها الخليط. خليها دقة هيك حتى يطلع منها كل شي هوا، تتساوى. هلا أنا مشعلة الفرن من تحت بس على درجة حرارة 200، أو الفرن إذا عندكم عالي فخلوه على درجة حرارة 170. أنا عندي مو كتير حامي، ف درجة حرارة 200 ومن تحت بس. بس استوت راح شغله من فوق ياخد وجهه بس هيك. هلا هي انا طلعته من الفرن هيك صارت جاهزة، بس هلا ما راح اشتغل فيها خالص لحتى تبرد على الاخر تمام. راح اتركها هلا شي ساعتين زمان تبرد برجع اشتغل فيها. أنا وجه الكيكة قشرته شوي بالسكين كرمال تمسك عندي الكريم شانتيه بالكيكة، وغطيته كلياته بالكريم شانتيه. هلأ بدنا نزينها تزيين بسيط يعني مع بعض. هلا عندي هون هاي صوص شوكولا. لهون على الطوارف بدي احط فستق حلبي. فالزين اللي استخدمتها هي كلياتها صوص الشوكولا والفستق الحلبي ومكسرات الشوكولا اللي لونها اسود، هاي بتيجي جاهزة. هاي كل الزينة اللي انا استخدمتها. هلا هيك عندي صارت جاهزة، بس صار في عندي غلط انه صوص الشوكولا لازم حطيته بالثلاجة شوي يجمد، مثل ما شايفين سح عندي لان الدنيا شوب. لا تنسونا من الاشتراك ومن الاعجاب. استودعكم الله بفيديو تاني ان شاء الله.